سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديدة ان شاء الله تعجبكم. هنا راني بديت معاكم صبيحة تاعي كي العادة، صبحت معاكم بالقهوة. هنا كان خرج الزوج وجاب لنا mille-feuille و croissant كيما راكم تشوفوا معايا. Voilà، حطيت لهم هنا قهوة ووليداتي هكذا. من بعد خملت هذيك الطابله وبلاصيت الماعن في la vaisselle، ولهنا جيت نبدا nettoyer الكوزينة. Donc انا الكوزينة نبداها جهة بجهة، ما نبداهاش كامل على جهة. Donc خدمت شوية، وهاد la deuxième partie اللي راح نزيد نديرها. Donc هنا جبت هذا القجر تاع les cuillères هذا parce que جايني تحت la plaque، donc يتوسخ لي من داك هكذا لازم نجبدو. كيما راكم تشوفوا معايا هنا غسلت هذوك المغارف كامل ونرجعهم لبلاصتهم. Donc هذه البلاصة توسخ لي بزاف، donc chaque semaine لازم نجبدها. ولا هنا كنت جبدت ال four تاعي. اليوم قررت باش نجبد ال four وال micro-ondes. Donc ال four كان عندي بزاف ما نيتوايتوش كيما هكا، كنت نمسحو خفيف خفيف. Donc اليوم قررت باش نديرلو كامل nettoyage. Donc استعملت le produit Brilex، حكيتو كامل خرج يشعل شعل. من بعد جوزتلو ب un chiffon نقي plusieurs fois، ومن بعد جوزتلو بالخل هكا باش ما يقعدش le produit فيه كيما راكم تشوفوا معايا هنايا. ولا هنا كنت جوزت له من الفوقه كامل بالرغوات بال Isis voilà، ومن بعد مسحتو. Donc كي مسحتو بزاف كان يبان ما قدرتش نصور لكم voilà. ولا هنا جيت استفت هادوما كان جابهم الزوج، درتهم في السلة تاعهم ودرتهم في الفريجيدير. ولا هنا la vidéo فيها 3 jours من la semaine تاعي. Donc كل نهار واش درت لكم منه. Donc ما نقدرش ندير لكم فيديو كل يوم، قررت هكذا ندير لكم كل 3 jours نحط لكم هكا ولا 4 jours هكذايا نحط لكم. Donc ولا هنايا حبيت نشارك معاكم هاد الوصفة تاع les soufflés ولا عجينه ديروا بها كامل les salés تاعكم وملاحات تاعكم، تخرج لكم هايلة و top وتجي مفرغة من الداخل ومفخفخه وبنينه. انا ما نستغناش عنها، surtout في رمضان. سيوها وان شاء الله تعجبكم وتجربوها في رمضان ان شاء الله وتعتمدوها في المملحات تاعكم. Voilà، هاي لك العجينة تاعنا نحطوها تخمر ومن بعد نولو. هنا بعد ما كانت خمرت لي العجينة هنايا جيت باش نشكلها معاكم. Donc الحشوه كنت درت، انا نهضر على الحشوه en même temps تشوفوني كامل كيفاش نخدم الحشوه. كنت درت كان عندي دجاج haché، واش يكون عندك في الدار ديري. Donc انا درت دجاج haché ودرت له شوية طوماطيش ودرت له الملح فلفل الكحل و les épices تاع الشاورما. من بعد كي تقلاو لي كامل مع بعض وداب لي هذاك وطاب لي هذاك الدجاج، زدت له من الفوقه فروماج اللي كان عندك ديريه. Donc تجي بنينه هايلة وتجي شامخة. وهكا شكلتهم. Donc انا عندي هذاك الطابع تاع les soufflés mais جاني صغير، انا كنت حابة نديرهم شوية كبار، donc استعملت هذاك الغطاء وهي فرات. ولا هنا كنت درت لهم صفار البيض مع كاكاو ودرتو من الفوق، من بعد زدت سانوج هكذايا من الفوق. تحبوا ديروا الاخر يا ربي جلجلان، وكل واحد واش يحب، تحبي تخليهم هكاك خليهم. ولا هنا بعد ما كانوا طابولي طيبتهم على 180 درجه، كنت سخنت الفرن من قبل ودخلتهم. Donc شوفوا كيفاش جاو مفخفخين هايلين، la pâte تاعهم طرية، شوفوا كيفاش جاو. دوك نقسم معاكم الحبة، دوك تشوفوها كيفاش جات فارغة من الداخل. شوفوا العجينة كيفاش تجي روعه وتجي قطنيه ما شاء الله. ننصحكم تجربوها، الا جربتوها خلوا لي في les commentaires. Donc وننتقلوا للوصفه الثانية هي اللبنة. هذه الوصفة كانت تاع وحده حبيبتي، قالت لي سييها سييها سييها. Donc رحنا شرينا الحليب كيف كيف وسييتها. Donc هنا كنت درت 4 شكاير تاع الحليب. Donc تجيبيهم directement، ما ديرهمش في الفريجيدير، ديريهم في قدره هكذايا وتزيدي عليهم une boîte تاع petit suisse هكا، وتدفيه فوق النار. دفيه برك، ماشي زعما تسخنيه ولا دفيه، قلنا دفيه. ومن بعد مور ما تدفيه هكذايا تخلطي بهذا ال fouet هكذا وتخليه مدة الليلة قدام الشوفاج ولا les radiateurs ولا واش عندك هكا، لازم تكون بلاصة دافيه. من بعد نجيبو une serviette هكا تكون خشينه ودافيه ولا اي حاجة تكون عندكم دافيه، وتلمو كامل هذيك القدرة هكا وتحطوه عند ال chauffage. Donc كي تنوضوا الصباح تصيبوه اختار لكم. انا هنايا جبتو بعد 4 سوايع لقيتو مازالو ما اخترليش، donc قررت نخليه يبات. هاوليك بعد ما بات لي شوفوا كيفاش ولا شغل رايب. Donc درتو في هذا الشاش هكذايا وخليتو يقطر في الفريجيدير مده 2 سوايع ولا 3. شوفوا كيفاش ولا معايا قوام تاعو ما شاء الله. انا ولادي عجبهم وماتوا عليه، surtout درت لهم مع الكسرة فطير هكا، تقدري تقدميه مع الخبز مع كسره فطير مع من حبيتي. Donc حاجة صحية ويحبوها دراري. وهاد الوصفة كانت تاع صديقتي، نوجه لها تحية من هذا المنبر. Donc نقولها يعطيك الصحة، وصفه رائعة. ان شاء الله تجربوا هاد الوصفات، وإلا عجبتكم la vidéo ديروا لي j'aime وضغطوا على زر الاشتراك هكا باش يلحقكم كل جديد. سلام.